الحمد لله الذي أنزل قرآنا عربيا وهدانا صراطا سويا، والصلاة والسلام على محمد الذي بعث رسولا نبيا، وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا طريقا مرضيا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كنت نبيا